ليش أوقات بننجذب لطاقة المشاهير والأثرياء؟ بنحس أوقات بطاقتهم في نوع من الوهج، في نوع من الأمان، اللا اكتراث أو اللامبالاة. باختصار رح قلك هاي انت بالحقيقة، يعني هاي طاقتك انت بالحقيقة، بس لما بتطلع من كلمات مثل كان المفروض هيك لازم، بس انت امك كذا، ابوك كذا، عرف، تقاليد، احكام مرجعية خاطئة، ممكن كل هاي الاشياء عم تبني لك معيقات لجذب الصورة اللي انت بتحب تحصل عليها على هاي الارض. اوقات بيكون محيط سلبي، في نقد كتير، شكوى ولوم، يعني طاقة سلبية. طيب انا فعلا عايش بهاي هذا المحيط السلبي اللي عم يعمل لي شكوى ونقد، وانا كلي على بعضي معاجبته، عم بيحاول يغير فيني لاني ما برضي الصورة اللي هو بده اياها. بدي اقول لك انفصل عن هذا المحيط، لانه هذا المحيط على فكرة حتى بيسبب لك نوع من هاي الشكوى وهاي الطاقة، بتسبب لك نوع من حتى عدم تدفق المال بين ايديك، في حال انت عندك نية للثراء ان شاء الله بتوصل، لكن بدك جهد اعلى. تمام. طيب انا بدي افصل حالي عن هذا المحيط، رح قلك اصنع عالم متين خاص فيك، اصنع عالم متين لحالك، حتى لو بكتاب بتقرأه، حتى لو بمسلسل بتفصل عليه، هواية معينة بتمارسها وانت عم تتوجه لهذا الشيء، قول انا بفصل حالي عن طاقتهم وكلماتهم اللي ما بتخدمني، بفصل حالي عن عالمهم وعن طاقتهم، وبتوجه لعالمي الخاص فيني. عالمك الخاص، غرفتك الخاصة، ممكن جوالك الخاص اللي بتفتحه، اي شيء انت بتستمتع فيه.